وصفة سباغيتي طريقة سهلة سريعة وبزاف بنينة، يعني طريقة جديدة اللي يحب يبدل في السباغيتي. شوفوا جربوه هكذا راح يجيكم بزاف بنين. انا كنت نديرو من قبل، من بعد قلت علاش ما نصورها لكمش. اللي ماشي موالف يدير هكا سباغيتي يديرو، تبعوا معايا. الحاجة الاولى نحتاجو سباغيتي، نديرو الماء يسخن ونديروه يغلي مع شوية ملح. هذا ما كان. هنا عندنا في مقلة درت نص حبه تاع بصل رحيتها مليح parce que ما نحبش البصل هكا يبان، مع الزيت والفلفل والزروديه شوية شوية، وقطعوهم هكا بالطول. شوفوا بالك ولادكم ما يحبوش الخضرة، تقدروا الزروديه ترحوها وتقدروا ما ديروش الفلفل، مع شوية ملح، ونزيدوا زوج ورقات تاع الرند. الرند شوفوا les pâtes هادوما يحبوا الرند كي يكون جديد، سما رحت جبتو من برا شللتو وزدت زوج ورقات رند. من بعد تقلى لي هذاك البصل شوية، زدت 3 فصاص تاع الثوم كنت رحيتهم، دوكا نخلطهم. زدت حبه تاع طوماطيش رحيتها مع طماطم المصبره. اذا ما عندكمش طوماطيش حب عادي ما ديروش، ديروا غير طماطم المصبره مع الفلفل الكحل وشوية تاع الكمون والفلفل حار مطحون، تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش. نزيد نغطيهم ونخليهم يطيبوا مليح ويتقلاو هذيك طوماطيش و les épices. من بعد نمرقو بالماء، هذا ما كان. نزيدو نخلطوها نغطوها ونخلوها تطيب. من بعد يكون عندنا زيتون نكونوا نحينا له الملح تاعو، نحولو الملح بالخضر بالكحل باش ما تجيكمش هذيك la sauce مالحة. ديروه وغطوه وثاني خلوها تطبخ داك الزيتون يطلق البنه تاعو. من بعد زيدوا شوية سكر باش تنحوا هذيك l'acidité تاع الطوماطيش، وذوقوا ولا مخصوصها ملح. وزدت علبة تاع الطون، الطون اختياري تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش، بصح شوفوا يعطي لها واحد البنه روعه. واللي ما عندوش الطون تقدروا ديروا زعما مغرف ولا زوج تاع فرماج هذاك الطاري، ثاني تطلق لكم بنه هايلة. نغطوها نخلوها طيب وتتجمر. من بعد السباغيتي تاعي نصفوه ونقدموه هكذا من الفوق. شوفوا يجي بزاف بنين مع رشه تاع المعدنوس من الفوق، راح تجي روعه. جربوها ما راحش تندموا عليها.